سلام، مرحبا مرحبا بكم الناس الكل. فيديو جديد على قناة المعلم للصيانة. اليوم في فيديونا باش نحكيو على مشكلة تواجه البعض. عنا البساكل الصغار هذوما ساعات ما نلقاوش الرايونات متاعهم، كعبات ال rayon الصغار هذوما ما نلقاوهمش. في الحالة هذيا شنو نجمو نعملو؟ كمل الفيديو للآخر. باهي، في الحالة هذه شنو نعملو؟ ناخذو كعبة rayon طويلة نتاع بسكلة كبيرة، سواء كعبة جديدة ولا ناخذو كعبة قديمة نحيوها من عجلة قديمة كيما هكايا. من بعديك نقيسوها قد الكعبة ال rayon الصغرونة نتاع البسكلة الصغيرة، ونزيد 1 سنتيمتر ونقصها بالكلاب بالطريقة هذه. من بعديك نجي من هنا نعوجها شوية، نعوجلها الخشم متاعها هذا. هايكا ولات كعبة rayon عبارة d'origine قد اختها بالضبط. تويكا نركبوها في البلاصة كيما تشوفوا، معناها ركبت لنا عبارة كعبة d'origine. الكعبات اللي ناقصين الكل معناها نبدلوهم بالطريقة هذيا، من غير معناها بسكليت كيما تشوفوا جديدة ما نطيشهاش ما نخسرهاش، لازمنا ديما نلقاو حل. هيكا رجعت البسكلة، معناها بسكلة كيما هذيا جديدة ما نخسروهاش على جال كعبة rayon، ولا لازمنا ديما نلقاو الحل. كيما تشوف العجلة مستوية، عملنا لها réglage فيهاش العوج، جوها باهي، وهذاك هو المطلوب. المطلوب ديما نلقاو الحل ما نحبسوش. على هذاك كانك ماكش مشترك abonner لل chaîne YouTube، فعل الجرس باش يوصلك اشعار بفيديوهاتنا جديدة، like للفيديو، commentaire كان عندك سؤال ولا استفسار، وادخل لل chaîne YouTube اعمل دورة. تحدثنا في برشا مواضيع وحلينا برشا مشاكل. اعمل دورة في ال chaîne YouTube، حكينا على السكوتيرات، على الموتورات الصينية، حكينا على السنتروا، على ال modification، على برشا حاجات. وعملوا لنا partage باش المعلومة توصل أكبر عدد ممكن من الناس. partage الفيديو في الجروبات، في الانستغرام، في الجروبات متاع الفيسبوك، في مواقع التواصل الاجتماعي بصفة عامة، باش المعلومة توصل للعباد الكل. وإلى اللقاء، نتقابلوا في فيديو جديد.